يكذبش على روحو، رانا تجرجرنا، رانا تعذبنا، رانا قطعنا اكثر من 8 جبال ولا 10. يعني ما يكون شو اللي ما يكونش يعني قادر يمشي ولا يجيب سيارة رباعية الدفع، والمبلغ تاعها يكون على حسب ما شفت هنا يكون غالي، مليون باش يوصلك لهذه القرية المهجورة هذه باش تكتشفها. احنا كنا في هذيك القرية، احنا على كل حال رانا جينا مشينا الاقدام. كيفاش الناس جابوا المواد الاولية هذه، الحجرة هذه، كيفاش سكنوا هنايا قديما، كيفاش كانوا يتعاملوا، كانوا يربوا الديوك الرومية هنايا، يربوا البط، وكذلك كانوا يربوا يعني الارانب اللي وعلى حسب الاكتشاف تاعي كان عندهم حمام استعملوه في القديم في هذه القرية هذه ولقيناه مردوم. يعني الشيء اللي حيرني، هل الجزائر كانت تستعمل البنوك قديما من كانوا يخبوا فيه العدس والحمص وبعض المواد الغذائية؟ يعني قرينا ودرسنا دراسات انه هذا البنك كانوا يخبوا فيه الحمص والعدس، يعني المواد الغذائية الاساسية، وكذلك الشعير والقمح يعني.